أنت تنظف أسنانك؟ نعم، قالت بابي إن عليك أن تنظف أسنانك. المغامرون لا ينظفون أسنانهم. ماذا؟ لم أنظف أسناني طوال حياتي وها أنا بخير. فلابجاك لا تصغي له يا صغيري. هل تنظفين أسنانك بابي؟ طيب كما ترى. أسمعت يا فلابجاك؟ حتى أنسة النظافة لا تنظف أسنانها. هذا لأنني حوت يا عبي. إيه أين فلابجاك؟ بهدوء. طيب. أوه فلاب جاك، أما زلت لا تنظف أسنانك؟ لأنني لن أسمح لك بالنوم هنا بهذه الرائحة الكريهة. ولا تعد إلى أن تنظف هذه الأسنان. ماذا؟ علينا ذلك؟ بالطبع إذا سئمت أن تكون مغامرا. لن أنظف أسناني مجددا طالما يمكنني أن أكون مغامرا. كما أنا سعيد لأنني اخترت أن أكون مغامرا على أن أنظف أسناني، لكنني يا كناكلز كنت أتساءل كيف تبقي أسنانك نظيفة هكذا. ها تساقطت أسناني منذ وقت طويل. قال الأطباء بسبب عدم التنظيف أو أي شيء.